بعض الروايات كشفت عن الرأي العام، الجو العام حينما خرج الإمام صلوات الله عليه إلى كربلاء. شنو كان الجو العام عند الناس؟ كثير من الناس كانوا يعرفون الحسين ويحبونه، ولكن ما استعدوا إلى نصرته، حرموا أنفسهم من هذا الفضل. وبعض الروايات شخصت بعض الرجال اللي كان لهم مكانة ووجاهة في الناس، كانوا أيضا هكذا مرتبطون، كانوا مرتبطين بالحسين صلوات الله عليه في مستوى الفكر، بس في مستوى الشعور برود، بارد، ما عنده ارتباط عاطفي أو شعوري. لاحظوا مثلا، أذكر بعض هذه الشواهد، فتشاهد من الواقع المعاصر، بعدين نجي إلى الواقع التاريخي. المسلمون حينما تحل السنة الميلادية، تدور السنة الميلادية، بماذا يحتفلون؟ كم من الأموال يصرفون؟ كم من المهرجانات يعملون؟ حكومات وشعوب، وكلهم من المسلمين، مع أن الذكرى شنو هي؟ ميلاد السيد المسيح سلام الله عليه. ولكن حينما تحل ذكرى ميلاد رسول الله صلى الله عليه وآله، شنو يعطي انطباع هذا؟ هذول اللي هكذا حينما تحل بهم ذكرى ميلاد رسول الله وهم باردون تجاه هذه الذكرى، بلا مشاعر، بلا ارتباط من الناحية العاطفية، ما عندهم أي ارتباط، لكنهم في نفس الوقت شنو هم مؤمنون برسول الله، يقتدون برسول الله صلى الله عليه وآله، بنوا دينهم ومعتقدهم على الإيمان برسول الله صلى الله عليه وآله، وليس على الإيمان بالسيد المسيح. السيد المسيح المسلم يؤمن به بمقدار ما نص عليه القرآن ونص عليه رسول الله صلى الله عليه وآله. ولو كان السيد المسيح موجودا في ولادة رسول الله لاحتفل بها أكثر من غيره. هو تلميذ عند رسول الله صلى الله عليه وآله سيد المسيح. ولكن عموم البلاد الإسلامية حينما تحل رأس السنة الميلادية يهتمون بميلاد السيد المسيح ويهجرون ميلاد الرسول صلى الله عليه وآله. هذا معناه شنو؟ أنهم مرتبطون فكريا برسول الله، غير مرتبطين شعوريا. وفي مؤسسات الدولة، في الجامعات، في المعاهد، حينما تحل مناسبات دينية، إذا بعض الشباب يريد يقيم بهذه المناسبة فرد مجلس، فرد احتفال، يمنعه أصحاب القرار. ولكن إذا أراد أن يعقد حفلة راقصة أو عزومة لدواعي أخرى يسمح له بذلك، وهم مسلمون مؤمنون، وبعضهم من المصلين، من الصائمين، من الناس أصحاب القلوب الطيبة. هذا التناقض من أين ناشئ؟ ناشئ من هذا المنهج. أكو ارتباط فكري بس ماكو ارتباط عاطفي شعوري، بارد من هذه الجهة. أصحاب هذا المنهج إذا حل عليهم عاشوراء بنفس الأسلوب يتعاملون. من جهة ينتقون من عاشوراء ما يناسبه، ومن جهة أخرى الشيء اللي يعبرون عنه هذا ليس بأسلوب حضاري. هذا الإعلام العالمي مثلا ينتقدنا عليه، أو هذا أسلوب غير علمي أو غير حداثوي، وتسمعون بعد التصريحات هذه كلها تنم عن شنو؟ أن الارتباط بارد، خالي من المشاعر، خالي من العواطف، ارتباط فكري. الارتباط الفكري يخلي الإنسان أحيانا يصطف مع مخالفي الحسين وهو غافل، مثل ما المسلم حينما تدور رأس السنة يصطف مع منه؟ مع المسيح. وحينما تدور رأس السنة على ولادة رسول الله بلا فعل. ماذا يقول المسلم أمام رسول الله في الآخرة؟ كيف سيجيب عن هذا السؤال؟ وكيف سيجيب رسول الله وفاطمة سلام الله عليها والحسن والحسين إذا مرت عليه عاشوراء يقول أنا صاحب شهادة،
أنا أكاديمي أقعد أبكي على الحسين. ماذا سيجيب حينما يرى أن الدمعة على الحسين تطفئ لهيب جهنم؟ لازم الإنسان ينهض من نومة الغافلين، يصحى. الشهادة ميزة لعمل الدنيا، الدين أكبر من الدنيا وأكبر من الشهادة، والحسين أكبر من الدنيا وأكبر من الشهادة.